السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبق وأن عملت شريط تكلمت فيه على السعال الديكي بالنسبة للأطفال الرضع. للعلم أنه السعال الديكي علاجه طويل ويأخذ مضادات حيوية. وأنا قد عملت شريط في هذا المجال وتكلمت أنه علاجه هو السفر بالطفل المصاب من مدينة إلى مدينة أو من بلد إلى بلد والرجوع به حتى في نفس اليوم سينهي هذا الموضوع. وكثير يعني كان يستغرب من هذا العلاج، وفي بعض التعليقات أيضا كانت على أساس أنه الناس الموجودين في سوريا وفي اليمن والأماكن اللي فيها حروب والفقر وكذا. أنا فقط أعطيتكم حل الذي عندي. الحل الذي ليس عندي هو أو الحل آخر، وهو المضادات الحيوية الموجودة، لكنها صعبة جدا على الطفل رضيع شهر أو شهرين أو ثلاثة أن يتناول هذه المضادات الحيوية. أنا ما قلت هذا الكلام من فراغ. أنا شخصيا بنتي أصيبت بهذا المرض السعال الديكي، أو يسمى في شمال عندنا في المغرب يسمى بالعواية. يعني أصيبت بنتي وعمرها 4 أشهر، وأعطيناها مضادات حيوية وكانت من سوء إلى أسوأ. وسألت الأطباء وقالوا لابد أخذ هذا مدة من 6 شهور إلى سنة وهي تأخذ المضادات الحيوية. وحالة يعني حالتها صارت سيئة جدا. فسبحان الله كنت مع أحد الأصدقاء، وكان جالس معنا واحد طيار متقاعد، فقال لي إنه كان الناس الميسورين كانوا إذا أصيب أولادهم بهذا المرض اللي هو السعال الديكي كان يأخذهم هو ويطير بهم لمدة نصف ساعة أو 40 دقيقة ثم يرجع فيختفي هذا المرض. فقلت له أنا أيضا على أبواب سفر. قال لي أنت على أبواب سفر فلا تحتاج أي علاج آخر. وفعلا بعد بأيام سافرت إلى مصر، ومن مصر إلى ماليزيا، والحمد لله أول ما طارت الطائرة توقف السعال تماما. وصلنا ترانزيت في مصر، لم يحدث أي شيء. ومن مصر أيضا إلى ماليزيا سافرنا فتوقف السعال تماما وشفيت كأنها لم تكن مريضة قط. فلهذا أنا أعطيت وسويت هذا الشريط حتى أنصح. هذا الذي عندي. يعني البديل الآخر وهو العلاجات الكيماوية والمضادات الحيوية الذي لا يتحملها الطفل الرضيع، يعني ما دون السنة، خصوصا في الأشهر الأولى، الشهرين والثلاثة والأربعة. فاعذروني، هذا الذي عندي، وهذا العلاج فعال وجربه كثير من الناس، تواصلوا معي وجربوه ونجح معهم 100%. طبعا لو تشوف الأدوية التي تصرفها خلال الشهرين أو الثلاثة هي لا تساوي تذكرة من مدينة إلى مدينة. وأنا أقصد هنا الدول التي ليس فيها حرب ولا هذا. يعني من مدينة إلى مدينة إذا سافرت تكلفتها أقل من الأدوية التي تعطي لابنك المصاب بالسعال الديكي. فلهذا أكرر، هذا هو العلاج الذي توصلنا إليه. وبارك الله فيكم وشكرا.